يغير اسمه، تلقى اسمه محماس مناحي، معك وائل. لا يا محماس يا راعي البل، أبا تلعب على بنات المسلمين، معك فريد مراد. والله لو تشوف يا شيخ تدعو دعاء الكرب. لكن بالتليفون اتصالات، مهاتفات، مغازلات، معاكسات، والله يقولون نتصل نطرق أرقام ما نعرفها بس نطيح على أي وحدة. ففي شاب كان معافيه الله، معطيه الصحة والقوة والعافية، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول نعمتان مغبون فيهم كثير من الناس، الصحة والفراغ. الصحة والفراغ. فهذا الشاب عنده صحة وعنده فراغ، بدأ يأخذ التليفون ويتصل أرقام عشوائية من أجل أن يتصيد صيدة، يسمى صيدة لأنه ذئب مفترس. فوقع على امرأة مسكينة، امرأة فيها مرض السرطان، الله يشفي مرضى المسلمين. امرأة ما تنام إلا بالمهدئات، في آخر الليل توها حاطة راسها تبي تنام إلا والتليفون يدق. من يتصل في هذا الوقت إلا واحد يعني له ضرورة، الساعة 2 الساعة 3 في الثلث الأخير من الليل. أخذت العجوز المسكينة التليفون إلا واحد يتغزل ويتكلم يا حلوة. سكرت المرة الثانية الثالثة، قالت يا وليدي قل آمين قل آمين، الله يجعل لي أسهرني واشغلني، تقصد السرطان إنه يشغلك ويسهرك. حتى الموت يا أخواني يعجز هذا اللسان أن يقول لا إله إلا الله، لأنه سوف يخرج ما في قلبك يا ابن آدم. ذكر ابن القيم رحمه الله قصة رجل تعلق قلبه بحب النساء، يعني راعي حريم يبحث عن النساء، وده يقع في النساء. ففي يوم من الأيام أتت امرأة تائهة ضائعة، جاية وقفت عنده سألته، قالت أين الطريق إلى حمام من جاب، حمامات شامية قديمة. هذا الرجل وهذا الشاب وش سوى؟ مثل ما يقولون شبابنا اليوم، يعني تخيل واحد راعي بنات قاص قصة ومتنعم ومتزكرت ولا مرسم وجالس في شارع من شوارع جدة، إلا واحدة واقفة في ليموزين، لو سمحت وين المحل الفلاني؟ وش يقول؟ صيدة. هذا كلام الشباب. فهذا الرجل فرح بهذه المرأة، جت لحد عنده حرمة تسأل ضايعة، فقال وين تريدين؟ قالت الطريق إلى حمام الجاب. قال نعم. روح يسيده، لف يمين، ثاني بيت على اليسار. وش وصف؟ والله العربجي وصف بيته صيدة، البيت فاضي. كم في شباب إذا أراد أن يعصي الله عز وجل يقول ما تخوي فلان، ما تخبر بيت فاضي، ما تخبر شقة فاضية. ليه الشباب الآن يطلعون بالفتيات؟ ليه ينحاش في البر طعوس نفوت، ولا يروح في شقق ولا شليهات؟ ليه يروحون كذا؟ هم يختبون عن أعين الناس. دائم أي واحد يبي يعصي الله تلقاه يسأل يقول ما في بيت فاضي، ما تخبر مكان فاضي، عشان يروح يعصي الله عز وجل. هو ما يستطيع أن يعصي الله وفي طفل ينظر له، لكن إذا خلى بمحارم الله انتهكها. جعل الله أهون الناظرين إليه. ما زرع في قلوب شبابنا وشاباتنا الخوف من الله عز وجل. واحد مرة طالع مع عجيب، طعس في الثمام عندنا في الرياض في النفود، ووقف ما حول أحد، نزل الحبة الكبير وقام يصب ويقرقعها. ثاني كاس ثالث كاس إلا فيه مطوع، السلام عليكم. طالع مطوع يوزع 10 منزلين أخوياه وراح يمشي طاح على السكران. التفت قال يا أخي وراي حتى هنا مخلي لكم الرياض كله، الله يجزاكم خير. جاء مطوع بيعطي شريط بينكر عليه، قال عندي سؤال أسألك بالله، منين جيت؟ أنت نازل الباراشوت؟ لأنه راح في مكان ما في أحد، يعني مكان صعب الوصول له، ولا مدى يقرقع ثالث كاس إلا والمطوع جنبه. فسبحان الله شبابنا اليوم ترى بعض الآباء تلقاه يقول ترى بنروح نحضر زواج ولد خالك في الرياض، تلقى الولد، اسمحوا لي يا شباب بعلم بالخفايا ها معليش، تلقى الولد يقول لا يا ابوي ما ابغى اروح الزواج، خلوني هنا بجلس في جدة بالحالي ارتاح في بيتنا. اصلا يوم كنتم فيه ما كان يجلس في بيته. الحين ارتاح ببيتهم. اذا صارت في زواج او عزيمه تعال يا ولد مشينا، قال ما عندي ملابس مكويه، ما عندي شماغ، صعب اروح. ليه الاعذار هذه؟ ليه دائما الشباب يريدون ان يعني يختلون بالبيت؟ لانه هو يريد ان يعصي الله عز وجل، فيبحث دائما عن بيت فاضي، مكان فاضي. فهذا الرجل وصف لها بيته، ولما دخلت المرأة دخل هذا الرجل وأغلق عليها الباب، ثم قال يلا. ما يعرف يقردن، يلا.
المرأة عرفت أنها وقعت في الفخ، المرأة تأكدت أنها وقعت في فخ هذا الرجل. قال يلا، قالت يعني إذا كان ولا بد هل أتيت بشيء من السوق، يعني مزمزة، فواكه، مكسرات، حبة كبير، سبرايت، حركات. هذا الرجل ما عنده، قال أقول يلا، ما يعرف، صحراوي جزاه الله خير. فهذه المرأة حاولت تقنع بالفكرة حتى اقتنع أن يروح يجيب شيء من السوق. ففتح الباب وخرج إلى السوق وترك الباب إيش؟ مفتوح. وهربت المرأة، راح تقضى، جاب المقاضي ورجع يبي يفلها. يوم جاء ما في أحد، يا حرمة يا هو اللي هنا، يحسبها قاعدة تتهيأ له، يدق الباب كذا، يفتح الغرفة ما في أحد. يا الله. بدأ يبحث، بدأ يهيم في الطرقات، يمسك أي واحد يقول ما شفت حرمة جت من هنا، ما في مرأة مرت من هنا. فبدأ يبحث في الطرقات ويهيم. تخيل إنسان يريد هذه المعصية، فلما كانت بين قبضتيه طارت منه، لعبت عليه الحرمة وهربت. فبدأ يهيم في الطرقات ويقول رب سائلة يوما وقد تعبت، أين الطريق إلى حمام من جابي. فبدأ يهيم هذا الرجل ويهيم، والهيام نوع من أنواع الحب، حتى تعلق هذا قلب هذا الرجل بهذه المرأة. وذكر ابن القيم رحمه الله أن عند الموت قيل لهذا الرجل قل لا إله إلا الله، أعظم كلمة، من أجلها خلق الله الجنة والنار والسماوات والأرض، أنزل الكتب وأرسل الرسل، من أجل لا إله إلا الله هذا الكون ما زال قائم، ولا تقوم الساعة وفي رجل يقول الله أو لا إله إلا الله. إذا ما عاد في أحد يقولها، الكواكب تنتثر، السماء تتفطر، الأرض تتزلزل، تنتهي الجبال، تنتهي كل الدنيا. هذه كلمة عظيمة. عن معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. هذا الرجل قيل له قل لا إله إلا الله، قال رب سائلة يوما وقد تعبت، أين الطريق إلى حمام من جابي. وأن اصبر خلاص يلا تفضل، جزاك الله خير. وصل بها الحال الآن بعد واحدة ثانية ب10 ريال. شوف يا أخي، لو كل صورة ب10 قد اغتنيت، الله يرحم والديكم. طيب لا تصور أبو مشهور، تكفى. اصبر ابتسم يا أبو مشهور، ابتسم، جزاك الله خير.